السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في مطبخ اميره. اليوم بنياتي غندير لكم وصفه فعاله لعلاج هذا المرض الفتاك اللي ولا هاد الايام اكثر من اللي كان. بغيت نوريكم بنياتي، غنقول لكم واحد الوصفه راها فعاله جدا لهذا العلاج. اولا اذا كنتو كتحسوا قبل ما نقول لكم هاد الوصفه ان شاء الله تابعوا معايا من الاول الى الاخر. لا باس غنعزي اخواننا الجزائريين اللي عندهم هاد الحريق، الله يبعدوا علينا هاد لا يبعدوا عليهم ساكن. اللهم احفظ اهلنا بالجزائر وامن روعاتهم واستر عوراتهم وعافاهم واجعلهم بردا وسلاما عليهم. اللهم الطف بهم واعف عنهم عافاهم برحمتك يا ارحم الراحمين. لا تنسوهم من دعائكم، فقد اشتعلت النيران وستطفأ بإذن الله ببركة دعوات المسلمين كاملين. دعيوا معاهم يا المسلمين، دعيوا مع إخواننا الجزائريين، الله يلطف بهم والله يطفي هاد النار إن شاء الله، تطفأ إن شاء الله بإذن الله تعالى. الله يلطف بهم. بسم الله الرحمن الرحيم. غنبداو ان شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. غنبداو بهذه الوصفه ان شاء الله. هذه الوصفه اللي كيحس بالسعال وبالسخانه والم في الراس وفي التبوليشه والحمى، يعني والكحه، ما كينعسش بالكحه، يعني والصدر كيكون عندهم ضيق في التنفس وضيق في التنفس في الشم، حتى الشم كيكون عندهم ما كاينش والذوق ما عندهمش وبزاف، وكيكون حتى الم ديال الراس تيكون قوي. راه غتعرفوا بانكم عندكم ذاك المرض. ضروري غديروا هذه الوصفه، راها مجربه ورائعه، وراها كانت بفضل هذه الوصفه عطاها لنا الدكتور محمد الفايد، هو الاول في 2020 من هنا بدا هذا المرض عطاها لنا، وبزاف الناس اللي خارج الوطن وداخل الوطن استفدوا من هذه الوصفه. لا باس نتبعوا هذه الوصفه، وغنعطيها لبنياتي ووليداتي بارطاجيوها، يديروها ويبارطاجيوها مع الاصدقاء، لانها راها وصفه رائعه. لان هاد لا بارطاجيتو هاد الوصفه غتكون يعني خير للخير، والدال على الخير كفاعله. تابعوا معايا الوصفه من الاول الى الاخر عن قرب ان شاء الله. بسم الله على بركاتنا. اولا غنحتاجوا المكونات اللي غنقول لكم. المكونات راه ساهلين في المطبخ ديالنا، غير اللي عنده هذا المشكل اللي قلت لكم، السعال والكحه، يعني السعال والكحه والسخانه والم في الراس وضيق في التنفس والحمى، ويعني والم في الظهر وفي اوجاع في البطن، يعني راها هاد الوصفه رائعه. المكونات اللي غنتكونوا منها ان شاء الله هو الحامض، الليمون الحامض، حنا كنقولوا الحامض وهما كيقولوا الليمون الحامض. ودوكا في هاد الايام كاين هاد اللون الاخضر، هاد اللون الاخضر هو اللي كيكون يعني مركز، الماء ديالو مركز. واذا كان عندكم هاد الحامض فلا باس، اذا عندكم هذا ماشي مشكله. اما الوصفه الحقيقيه راه خاصكم هاد الاخضر اللي كيكون الماء ديالو مركز ونافع فيه مليء بالفيتامين سي. والمكون الثاني هو القرنفل المسمار. هذا القرنفل راه غني على التعريف، راه مزيان هذا المشكل، يعني كينظف الصدر، كيحيد ضيق التنفس، تيقوي المناعه، يعني تيرفع المناعه، راه مزيان تيسخن الصدر من البرد، وتيخرج كاع ديك اللي كنقولوا ديك البلغم كيكون فيه الميكرو كيخرجوا. الا شربتوه راه مزيان. غنحتاجوا ليه مطحون، ها هو وجدت لكم مطحون. وغنحتاجوا العسل الحر، يعني العسل النحل. والا ما كانش عندكم العسل النحل تقدروا تشربوها بلا ما تحليوها، ماشي مشكل. المهم ركزوا على هاد المكونات، الحامض والقرنفل، هادو هما المكونات الاساسيين. تابعوا معنا الطريقه ان شاء الله. نحتاجوا حامضه واحده، يعني حبه واحده تكون بهذا الحجم، هي اللي غنحتاجوها. غنغسلوها وغنقطعوها الى نصفين، ها انا قطعتها الى نصفين. وواحد الكاس ديال خاوي هو هذا اللي غنحتاجو ان شاء الله. اش غنديروا بنياتي؟ غناخذوا هاد الحامضه، كنقولوا حنا الليمونه، وغنعصروها في هاد الكاس بحال هكا. غنعصروها في هاد الكاس مزيان، غنعصروها كامله، يعني غنعصروها وناخذوا منها الماء اللي عطاتو لينا. راه مزيان، ماشي مهم تعطينا بزاف، لانها خاصنا هذاك الماء الحامض اللي كاين اللي في الليمون الحامضه. هكايا غنعصروه مزيان حتى نخليو حتى حاجه ان شاء الله.
بعد ما كملنا الحامضه ديالنا، نتوما اللي كتعطينا هادشي اللي عطاتو لينا راه مزيان. اش غنديرو اوليداتي وبنياتي؟ غنزيدو عليها الماء اللي كيكون صافي ولا غليان ولا فاتر ولا دافئ، ماشي سخون بزاف وماشي طيب بزاف، يعني فاتر بحال هكايا. غادي تعمر الكاس حتى الفوق. اش غنديرو وليداتي؟ غناخدو راس معلقه ديال القرنفل. ها نتوما راس معلقه ديال القرنفل، راس معلقه قرنفل صغيره هانت مطحون، وغنحركو هانت بحال هكا غنحركوه. هانتوما كتشوفوا. ولا كان اطفال الصغار تاخذوا غير الرويس ديال معلقه صغيره، ما تاخذوش حتى هذا معلقه صغيره ماشي كبيره، هذه غير رويس اقل من هذاك. الا كان طفل صغير تاخذوا غير قد هكايا. كان بالغ راه المقدار اللي درتو راه مزيان، وتقدروا تزيدوا شويه ماشي مشكل، لانه راه هذا القرنفل نافع مزيان مزيان مزيان. صافي ملي غادي صافي نخلي واحد شويه حتى كينغطيو، ونخلي واحد شويه حتى كيذوب داك القرنفل مع داك الماء الفاتر واللي فاسد اللي غنقدروا نشربوه. وقبل ما غنديرو واحد شويه العسل. هاد العسل باش غادي ان شاء الله، هاد العسل حتى هو راه مقوي ومعالج. غناخذوا غير قيمه هاد المعالقه بحال هكا صغيره، هانتوما بحال هكايا. يعني العسل حتى هو راه معالج، حتى هو راه نافع لهاد الامراض اللي كاينه. صافي امتى غنشربوه؟ من ورا الفطور بساعه. كي تفطري ما غتشربوش على الريق، من ورا الفطور بساعه تشربوا بهاد الكاس. من ورا الغداء ثاني بساعه تشربوا هاد الكاس. من ورا العشاء ملي تكونوا صافي تعشيتوا هو الاخر ديروا 3 مرات في اليوم. على اليقين انكم على 3 ايام غادي تبان النتيجه. على 3 ايام ما غاديش يبقى هذا المرض الفتاك اللي قهر العالم، ما غاديش يبقى هذا المرض نهائيا. ثقوا بيا بنياتي، راه هاد وليداتي، راه هاد المكونات اللي عطيتكم راه ساهله ماهله غتعالج هذا المشكل نهائيا على 3 ايام. ولا كانت الانسان يعني راكح في واخا عنده البروتوكول العلاجي، يقدر يكون عنده البروتوكول العلاجي اللي شاريه من الصيدليه واخا كيديرو يعاون بهذا. اذا كان يعاون بهذا، ما كانش عنده البروتوكول العلاجي راه هذا حتى هو كافي. غير هو غادي بحال هكا 3 ايام اللي قلت لكم، غتقدر تزيد حتى 5 ايام. صافي هادشي غنقول لكم بنياتي. هذه بنياتي الوصفه اللي جبت لكم راه فعاله، عتيقوا بيا وديروها، راها مجربه، راه داروها الناس بزاف. وغادي يقولوا لي احنا عندنا اللي عندهم ماين قرحه المعده، كنقول لك راه الحامض الليمون الحامض ما كتليقش الماين اللي عنده قرحه المعده. لا، انا قلت لكم اللي عنده قرحه المعده غادي يشربوا من ورا الاكل حتى كتاكل تعمر المعده ديالك وتسنى ساعه عاد تشربوا. وبالنسبه للقرنفل اللي غادي يقول لي لا راه كيطيح يعني الضغط الدموي، بالعكس هو ماشي كيطيح، ما كيطلع، هو كيعادل الضغط الدموي. وبالخبره ديالي انا كنديرو شخصيا، انا عندي الضغط الدموي طالع ملي كندير القرنفل كيتقاد ليا، ما كيولي مزيان. ما تخافوش من القرنفل، راه علاج قوي وزوين من داكشي. وهذه هي الوصفه لبنياتي، وهذا هو الكاس ان شاء الله اللي غاديروه ان شاء الله. وريتو لبنياتي كيفاش ديروه 3 الكيسان في النهار مده 3 ايام. باي باي على هذاك المرض، باي باي عليه نوبه وحده. ينظف لك الجسم ديالك من كل السموم، وينظف لك الصدر ديالك من الكحه، من البلغم اللي كيكون مجموع من كل شيء. هذا الكاس يعني راه زوين هذا المشروب. تابعوا هذه الوصفه ان شاء الله، ما غاديش يبقى هذا المرض، راه زوين بزاف. وبارطاجيو مع الاصدقاء، والى اللقاء.